اليوم حيكون الفيديو مختلف، حنطلع من الطابع الأماكن القديمة ونيجي على التطور والمستقبل. حنيجي على أكبر مول بسوريا، مثل ما شايفين وراي موجود مول، موجود أكبر مول بسوريا وهو مول التاون سنتر. صاير هو على استراد صحنايا، بعد مفرق داريا. موجود فيه أكثر من قسم، والصراحة يعني قبل ما نفوت من برا مثل ما شايفين المكان عملاق عملاق يعني من برا، فقديش حيكون من جوا؟ حصور لكم المكان هلا كامل وتشوفوا انه دمشق ولا الشام مو بس انه اماكن قديمه، مو بس انه سوق الحمديه والجامع الاموي، فيها كمان اماكن متطوره. حتى يمكن يا جماعه حسب المعلومات اللي عندي انه هذا المكان معمر من 2008 او افتتح بال 2008. فقبل ما نبلش الفيديو حطوا like، share، subscribe، فعلوا زر الجرس، وانزلوا على صندوق الوصف تابعونا على حساب الانستغرام، ويلا نفوت لجوا. ولكن هيك ملاحظه صغيره، انه قبل ما افوت جوا يمكن غالبا حيكون ممنوع التصوير، فحتلاقوني كثير انا ماسك الكاميرا وعم صور لكم، ما حيكون طالع وشي كثير، حطوا لايكات يعني. يلا امشي. شوفوا هون صاير المدخل، مدخل التاون سنتر. طالعين نبلش لكم الفيديو من اخر طابق وبنزل. والمكان، اللقطة الأولى، المكان حلو وكبير كتير. التكنولوجيا بكون الدرج واقف بس اطلع عليه بيمشي. لك يا اخي تكنولوجيا. ليكم احلى المكان كبير. طالعين هلا هيك لاخر شي. هلا طلعنا هون على الطابق الاخير، حنبلش لكم الجولة من فوق لتحت. شوفوا لي المشهد من هون بس. خوف طلع لهون. هون في هاي اللعبة هيك بتروحوا بتيجوا بتدوروا، ولكن مسكرين، عم يشتغلوا هنيك، عم بزبطوا مدري شو. وهون هيك كلياتها ألعاب VR عم يشتغلوا هون وهنيك على الزاوية، وهون كمان ألعاب VR. وهون للأولاد الصغار، شايفين هيك متاهة كبيرة كبيرة للأولاد الصغار. هون قسم الأولاد، هاي المتاهة هيك. بتفوتوا هون بكون الوقت مفتوح، يمكن حقه بتفوتوا يمكن ب40,000 أو 50,000، بكون الوقت مفتوح، يعني بس الأولاد الصغار. قد ما بدكم بتفوتوا. من الجهة الثانية مقابل الألعاب كلياتها عم بيكون هيك قسم المطاعم، مثل ما شايفين هنيك هيك مطاعم، وهيك كلياتها هون عم بيكون مطاعم، ولكن في عائلات عشان هيك ما صورت هنيك. خلونا هلا ننزل على القسم اللي تحت. يلا اطلع الدرج. شايفين هون هيك كلياته قسم مطاعم. هيك النزلة. طيب خلينا ننزل هلا هون على هذا الطابق. بس المشهد تحت بخوف. شايفين هذا الطابق؟ هيك شو في هون؟ في هاي بولينج مفتوح هون هيك. الطابق هذا كمان عبارة عن ألعاب عموما. شو شايفين هون هيك؟ شايفين هون هيك في ألعاب، هون الكبرى، هون البولينج. لو إني بعرف ألعب بولينج كان لعبت، بس ما بعرف ألعب. شوفوا يا جماعة، هلا واحد ضرب البولينج. ليك شايفين ما حدا فينا، ما حدا فينا بيعرف يلعب، لا احنا ولا العالم. بس شوفوا المكان قديش كبير يعني. شوفوا شايفين المكان شو كبير، مكان عملاق. طبعا انا صورت لكم هلا هذا الطابق اللي فوق، هلا عم صور لكم هون. هون العاب الVR هاي هيك كلياتها العاب VR. وهون هيك النزلة، هون كمان هيك العاب، عبارة عن العاب كلياتها عم تكون هيك بالصدر. مثل ما شايفين مكان التذاكر، هون تقطع التذاكر. اشتروا هاي التذكرة، هذا الكرت، شايفين هيك يا جماعة؟ حقه 20,000 الكرت. هنيك البولينج، هاي الألعاب هيك كلياتها. عارف قديش سعرهم هاي الألعاب هيك؟ 9000، 6000 أظن الألعاب سعرهم. شايفين هيك؟ الألعاب هيك كلياتها الوحدة 6000. هون هيك قطار للأولاد الصغار. وشايفين هون فوق مطعم. هون طاولة التذاكر هيك. هون سفينة صغيرة. أنا طلعت بلعبة السيارات أساس ما بدنا نلعب ألعاب احنا. ليكو كيف. ما في غير والله. اخوي عم نسترجع طفولتنا يا جماعة، يعني عادي عادي ما فيها شيء، كلياتها استرجاع طفولة. عم ندور بأرضنا يا جماعة، تفحيط علينا. الله يثبت علينا العقل والدين. حاسس حالي ولد صغير يا جماعة. خليني بما اني هون اخبركم شو سعر اللعبة. سعر اللعبة الواحدة 14000، وبتشتروا انتو الكرت حقه 20000 ليرة يعني، وفيكم الكرت بس تخلصوا لعب بترجعوه يعني. عاد عم دور هون يا جماعة عند المخرج، شايفين؟ عشان لما تخلص اللعبة اطلع دغري. ها خلصنا، بدنا طالب مليون ليرة. خلص اللعبة. شايفين يا جماعة؟ هيك اقرب دغري على المخرج. شايفين؟ دغري بتضلك هيك جنب المخرج وبتطلع. هلا ضل معنا المصور، يلا بصور. بس روح لا تفوت العب يا جماعة. اطلع المصور ما بيعرف يسوق، عليكم الزلمة طالع معه. وبعدين عم صور لكم كمان انه العالم عم يلعبوا. وين راحوا؟ والله كانوا كتار، راحوا لفوا هنيك، مو في لفه لورا. قدام العاب السيارات في هون محل بوظه هيك، مطاعم، وهنيك في حلاق. شايفين بس المكان ما احلاه. كل ما اقرب لهون بخاف، عندي فوبيا من المرتفعات، ليك المنظر. شايفين؟ حتى عاملين هون ازاز كلياته قدامك عشان تخاف اكثر يعني. مع انه هون صرنا قراب على قسم التذاكر، خلينا نرجع هاي. خلصنا لعبنا بالسيارات، خلينا نرجعها هلا. رجعناها يا جماعة واخذنا مصارينا خلص. يعني هلا هيك ما دافعين غير 14000 تاع السيارات بس، رجعنا الكرت. هلا خلصنا من هذا الطابق، نازلين على الطابق اللي تحت. الطابق اللي تحت غالبا حيكون انه شو اسمه، اواعي كلياتها. هيك ننزل هلا على القسم اللي لتحت. مثل ما شايفين من هون باين، شايفين هيك من هون باين قسم ملابس. مثل ما شايفين هذا القسم هيك عبارة بس عن كله ملابس هيك ثواني في وبس. يعني هذا هون فوق كان بس هاي المساحة اللي موجودة هون، شايفين هيك فوق بس هاي المساحة الموجودة هيك. ولكن هون الأمر مختلف، فيك تروح هيك يصير عندك أماكن تانية مثل ما شايفين. يعني مشان ما أضيعكم خلينا وحدة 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 عشان ما تضيعوا يا جماعة. خلينا نفهمكم القصة شوي شوي. حاعتبر إنه أنتم طلعتوا من هون، تمام؟ أول شي بتيجوا هيك، هنيك صاير الحمامات هيك، هون محلات أواعي، هون مثل ما شايفين بواط عرض خاص كاتبين أي شي ب95,000، يعني أي قطعة جوا ب95,000 هذا المحل. بعدين تلفوا هيك، شايفين هيك هون في محلات أواعي نسائية، لكن غالبا ممنوع التصوير جوا. أنا باخذكم هيك لمحة سريعة. هون محل عطور، هون كمان نفس الشي، هون كمان أي حذاء ب139,000، لكن في موديلات حلوة يعني. هون ما بعرف، لكن حسب 30,000. هون نفس الشي، هون كبابيت، هونيك مفروشات مثل ما شايفين. هون قسم المفروشات من على جنب يعني، بس ممنوع تفوت لجوا. هون محلات أواعي عندكم. هون آخر شي طلعت الأسانسير. هون شركة مدري شو مع بعض. خلينا نرجع مكان ما كنا عشان ما نضيع. أنا هون عند محلات البواط وخلينا نروح هيك. شوفوا بس المشهد لتحت. خلونا ننزل لهنيك عند السوبر ماركت، أحلى شي. شايفين هون في كتير كتير، هذا المحل واحد يعني، شايفين ممتد هيك على كل الجهات. هون نفس الشي. خلينا نفوت على محلات الأواعي نتخوت يعني شوي جوا، ما حنشتري يعني بس تخوت. عليكم الساعات. نفوت على هذا المحل ناخذ لكم لمحة على الأسعار، ولكن جوا بما إنه ممنوع التصوير هيك أحاول أصوركم بالسرقة يعني. هون جاكيت الجلد. هيك هذا يا جماعة، هيك ما أحلاه، بس كمان حقه حلو كتير. شايفين في المكان قديش كبير هون، هيك عم نتخوت تخويت بس. شوفوا حلوين، vest مع كنزة. بس وين الأسعار ما بعرف. هاي هون الجاكيت مثلا هذا هيك وين سعره؟ مو كاتبين هذا سعره، سعر 550 ألف. بس لكم أحلى. هذا عجبني، هذا هيك فيك تفكك كمامه هيك بصير بس ال vest لحال. شايفين سعره 440. هاي هون الكنزات الهودي. هاي البيجامات نفس اللي عندي، هاي شعري نفسه. جماعة هي 175 ألف، بس شو إنه هاي ما بتوبر حلاوتها، نوعية يعني حلوة. شايفين هيك؟ هاي 125 ألف، هيك الألوان مفاقعة. هاي البناطيل حقهم 310 بناطيل هيك الجنز. هون نفس الشي أعتقد، خلينا نشوف. هون 310، إيه كلياتها هون هيك عم بيكون 310 أسعارها. هيك وهاي لونها هيك من بعيد لفتني لكم أحلى. سعرها 395، 400 يعني. شوفوا كيف حلوة لونها. هاد لونه 425 ألف. هاي جماعة الزغبات. شوفوا هون هي نفس الشي. هاي أنا على مراهي بصورلكم بالجوال عشان ما يقولون ممنوع التصوير. هذا كمان هيك حلو، ده حقه 490. شايفين؟ مكان كبير كبير، إذا بضل بكرة أصور لكم ما بخلص يعني. شوفوا هذا هيك 385، ها نفس الشي 550. هذا هيك بس تقيل. شايفين هون حقه 339. شوفوا هون، لكن خفيف يعني. شوفوا هذا شو تقيل. والله هيك كتير كتير أشياء حلوة. هون النسوان لك ما فينا نصور النسوان، ما يفايت لجوا، بستحي. شوفوا هاد اللون هيك 300، 239، لكن هذا قماشته حلوة هيك. شايفين سعره؟ وهذا نفس الشي. هذا قماشته ناعمة حلوة. هون اللبس العسكري نفس المحل. هيك شو لابسينه. مثل ما شفتوا هلا جوا اخذت لكم لمحة سريعة عن الأسعار. طلعنا لهون. خلينا هلا صورت لكم الطابق هذا، خلينا ننزل لتحت شوف كمان شو موجود تحت، وكمان بركي بناخذ لكم لمحة هيك على الأسعار. هلا خلصنا من هذا الطابق اللي كنا فيه، نازلين هنيك على الطابق اللي لتحت. بس مثل ما شايفنا بعيد كمان هيك محلات أواعي عم بيكون، وليش بخوف لفوق. في العالم تحتنا، عالم تحتنا مثل ما شايفين. وصلنا بالطابق الأول. يلا بسم الله خلينا ننزل. وصلنا على هذا الطابق، ولكن مثل ما شايف هيك عم يكون كلياته كمان محلات أواعي مثل ما شايفين هيك. هون مخدات وهيك أشياء، هون مدري شو عم بشع نور المحل، محل ألعاب وهيك يعني. النظارات هون، لبس رسمي، طقوم رسمية. هون كمان للولاد، بس هذا كيف محل تقيل شكله، كل ما حنفوت لجوا ما نشتري اشياء. لكم احلى بنطلون رسمين للولاد. هون قسم ولادي شكله. هون هيك كلياتها محلات ملابس، لكن اخذنا نظرة فوق عن الاسعار فما في داعي نفوت على كل المحلات. لكن هون شو كبير، اكيد ما في داعي نفوت على كل المحلات، نفس الاسعار يعني ما حتختلف كتير. هون محلات مجوهرات يعني وهيك. بيطلعوا من القسم هذاك بيجوا على قسم تاني. هون في بالنص محل عطر، خلينا امرق بعدين بصور لكم. شايفين هون هيك القسم الثاني، بتيجي من هني هون هيك على القسم الثاني. شايفين كلياتها كمان محلات ملابس هيك كافة الجنة هيك، هيك كله محلات ملابس. فهلا ننزل هون لتحت. هون أهم شغلة، شايفين هون السلات عندهم أهم شي، ما في داعي نلف المكان، شايفين كلياته نفس الشي محلات ملابس. شوفون هيك بسكليتة ما أحلاها. ننزل هلا على الطابق الأخير والأهم، مو الأخير لسه تارك فيه لتحت. كان هذا الطابق أحلى طابق بالنسبة لي والمفضل، فيه الأشياء الإلكترونية وفيه السوبر ماركت، أحلى شغلتين. خلينا ننزل لتحت هلا. حطوا like، share، subscribe، فعلوا زر الجرس. وأنا عم بتعب بالتصوير، عم صوركم بدون ما حدا يعرف المكان. شايفين هذا القسم الإلكتروني هيك، شايفين هون الأشياء الإلكترونية. هنيك في سيارة عليها سحب. هون الممنوع التصوير، منع بات جوا. فتنا حاولنا مرتين وكل مرة يقلعونا. أخذت لكم جزء صغير. شايفين هون هيك الطناجر وما شابه، هاي حقها 107، هاي حقها 2,700,000 الضغط. كتير أشياء. هاي حاطط كلام حصرية، شايفين؟ لكن هون ممنوع التصوير، لا حدا يسألني كيف عم صور، أنا ما حدا منتبه يعني. أخذنا منها المرة الماضية هاي 222، بس بيجي صحنين حراريين هدول. شايفين هاي حقها 70 مثلا. هون الأبريق هذا حقه 155,000 مثلا، هيك يعني أشياء غالية. في أماكن أرخص من هيك. هذا تاع الكوي، اسمه جحش الكوي يا جماعة الخير. شايفين هون، هون عج أو زحمة. طبعا أبريق الشاي حقه 230. شوفوا هاي اللي بتهووا فيها، شايفينها؟ خلينا نطلع هلا هيك، ما حدا منتبه يعني. شايفين هون قسم البياضات، مثل هاي حقها 75 هاي، وين حاطين الأسعار يعني. هون المناشف 135,000، هاي هون ب45 البشكير. هون مدري شو حقها 20 تاعت الأولاد الصغار. هاي لمحة سريعة يعني هيك على الأسعار لما بحسن أصورها. هون 110. نطلع على القسم الثاني، قسم المنظفات. هذا شو بدنا فيه؟ هون قسم المنظفات يا جماعة كبير كتير، ما حدا فيكم مهتم يعرف الأسعار بقسم المنظفات، خلاص ما ضروري تعرف الأسعار. نطلع هيك، مش عارف وين أروح يعني. كل منظفات هون، اختنقت من الريحة، مع إن الريحة حلوة يعني، بس اختنقت. ما هون السلوفان هذا حقه 85,000. شوف المشهد. هاي لوحة على الأسعار. هاي البطاطا، شوف الأسعار. شايفين هون الأكل ممنوع تصوير يعني، بس أنا عم صور. إحنا دولة دولة. آسف على شو المشهد يا جماعة إذا ما كان واضح، ولكن المكان كبير كتير. هون نسكافيه 200 جرام 99. مقاطعة بعرف النسكافيه. هاي هون قهوة 53، أسعار عامة. شايفين هون ب37,000. شايفين يا جماعة ممنوع التصوير والأكل والشرب، عم وثق لكم إنه ممنوع التصوير. شايفين وجبة البلد حقها 3.5 يا جماعة، أغلى من برا، برا حقها 3000. مدري هي غليانة مدري ليش، هاي ولا مرة مجربها أنا على فكرة. شو هي؟ كيف كيلو السمنة مع 150 جرام مجانا ب41,000. هذا الكوري ليكو ليكو هذا الاندومي الكوري يا جماعة. هاي يا جماعة الكورية حقها 45,000، وهاي 55 كيس، مدري كم واحد فيه. هون الرز ب34,000 كيليين، هندي واسترالي. هون الزيوت 113، هاي يا لطيف، هاي 52. أسعار خرافية كتير. طبعا ما بعرف الأسعار، بس هيك عم بعطيكم اللي عم شوفه. هون ب17,000 هذا رز زعتر فلسطيني. هذا ب13 سيدي هشام. هاي الصغيرة طلعت يا جماعة 19,000. شوفوا هاي ما بعرف شو، نودلز بس بدون نكهة شكله. ما في نكهة يا جماعة الخير. شوفوا شوفوا كيف هاي شكلها، حتى عزة حاسة طرية. أنا عم بعطيكم لمحة هيك على أسعار الأشياء، مثلا الأشياء العالم كتير بتستخدمها أو الأشياء الأكل والشرب المعروفة، بس عم بعطي أسعار كل شي. عم بيقدم يا جماعة. شوفوا هاي أسعار. هون الحليب هذا حقه 11.5. هاي حقها 3000. شايفين المكان كبير كتير، ولكن أنا ما عم بحسن آخذ راحتي بالتصوير. هاي الجبنة وين الكيري؟ هاي 47. هون قسم الشيبس وهاي الأشياء، لكن هون في كتير أمن، ما عم بحسن أصور لكم. لكن هون البرادات في كمية كبيرة من منتجات المقاطعة. محتار شو بدنا ناخذ. شايفين هاي الملكة مقاطعة، هاي ستاربكس مقاطعة. والله كل شي مو مجربينه. ليكو هاي فيها طابات. حناخذ نوعين مختلفين. الأشياء التافهة، فاشتريت هضلون. هلا شوفوا شو تافه البر. ناخذ شنطاية من الأمانات. شايفين هون على باب المطعم، في على باب المول في مطعم، ومن الجهة الثانية هنيك في صيدلية. لكن شوفوا المكان كيف صاير هون. هون بحسن أصور لكم، شوفوا المكان أحلى. هاي السيارات يا جماعة، بالعادة بكونوا رافعين السيارات. شايفين هنيك يا جماعة رافعين السيارات لفوق. كيف هنيك رافعين السيارات يا جماعة. هاي هلا عم يضيفوها على البلدان، عم ينزلوها ببلدان تانية. لكن عندنا بسوريا موجودة من 2008، إنه أنت بتصف سيارتك مثلا، هاي هيك تيجي هنيك شايفين هيك ترفع لفوق وتصف سيارة تانية تحتها. هاي من كتر ما المكان كبير يعني. لك هون الكراج شو كبير يا جماعة، كراج، وفي يمكن فوق لفوق آخر طابق كراج تاني. شايفين هيك؟ شايفين الكراج تبع المول شو كبير، حتى فوق هنيك وهنيك وهنيك في مكان قال ترفع السيارة لفوق. شوفوا احنا طالعين هون من مخرج السيارات، بس معنا سيارة يا جماعة. خلاص سلكونا يعني، انتو خلينا نطلع هلا نجرب المنتجات اللي اشتريناها كمان. لا تروحوا لسه ما خلص الفيديو. طلعنا قدام المول، الزلمه بيقول ممنوع التصوير، يلا طحوا راسكم بالحيط. صورت فيديو كامل وقلت له ممنوع التصوير. خلينا نوقف هون هلا يا جماعة. هلا طلعنا لبرا واخذين هضلون، شرينا هضلون. اول شيء خلينا نحطهم، خلينا نحطهم هلا هون، نجرب وحده وحده فيهم. هدوا هدوا. هلا خلينا نبلش بهاي. شوفوا يا جماعة، ما بعرف شو هاي، شايفين هيك في بقلبها طابات. ما بعرف، شفت منظرها وقلت خلاص بنشتريها. هاي بنكهة الرمان. نعم، هاي مشكلتها ما بتتسكر بعد ما تنفتح. بس الريحة أول شي، ريحتها دواء. خلينا نجربها. بسم الله. باين طيبة. مو طيبة، مدري شو طعمتها. طعمتها هيك أقرب على الدواء، يعني كأنك عم تشرب دواء حرفيا يعني. يا ريت ما شارين منها. هلا هاي الثانية نكهة الليمون، أتوقع تكون أطيب. وين عم تزمر أنت؟ خلينا نعرف نصور. خلينا نجربها. زعلان عليها صحيح، ما قلت لكم على 9000 زعلان عليها، إذا ما طلعوا طيبة حنجلط. 9000 ما تطلع طيبة. هالشركة ليش فاتحة؟ لازم تسكر الشركة. تنتين ما طيبين يا شباب، انا بدنا شارين كنزة كان اطيب. هلا اخر تجربة، هذا الانجاز العظيم اللي هو مي، بس يعني مو مي طبيعي. خليني اجرب لكم المي الطبيعية. شوفوا يا جماعة، هاي كنزة فخر الصناعة السعودية، جيراننا السعودية كل التحية. هاي مياه غازية، هاي مي بس فيها غاز. ليش شاريها ما بعرف، بس يعني عشان نجربها. كيف تفتح هاي؟ هدي 1 minute. ها فتحت. اعطيكم هيك reaction، اول مرة بجربها من زمان نفسي فيها يا جماعة. يا كيف نكتها، يا كيف نكتها، نكتها كيف لما تشرب الكولا، لما تشرب الكولا وما يكون لها سكر او ما فيها سكر وما لها نكهة، يعني باختصار هيك انت عم تطعم بس هيك شيء، حرقة الغاز لما تشربها اول شيء ممكن تعطيك حرقة، بس هاي اللي عم تستطعمها فيها. يا كيف طعمتها غريبة. صور لهم كيف صافين المنتجات هون. اول شغلة خلي المصور يدوقهم، عم يشرب اول وحدة على كتر امها. شو رأيك؟ 0 من 10. 0 من 10. Nice nice، شركة محترمة كثير. الثانية يلا مصورنا، شو لك، شو رأيك بالثانية؟ 2 من 10. 2 من 10. اللي على ليمون اعطاها 2 من 10. المي الغازية هاي احلى شيء، احلى شيء المي الغازية. اعطينا رأيك لو شوفوا reaction ه يا جماعة. ناقص، تحت الصفر. تحت الصفر، تحت الصفر. عن جد ما طيبة، انا ليش جربتها ما بعرف. طيب يا جماعة هلا صورت لكم المكان كامل، صورت لكم المول، فرجينا المول. يلا رجع لعندي مصورنا. هلا هيك صورت لكم المول كامل، اعطوني رايكم، وكل واحد بقول لي بسوريا ما في غير اماكن قديمة بدي اجي اوصل بالمختصر على الاخير. ما مو بس سوريا، مو بس سوق الحمديه، مو بس سوق مدحت باشا، مو بس جامع الاموي. سوريا فيها اماكن متطورة وحديثه واماكن قديمة اثرية، كل البلاد هيك يا زلمة، بالكم فاكرين سوريا بس شبرين. المهم اذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تعملوا like، share، subscribe، فعلوا زر الجرس، وانزلوا على صندوق الوصف تابعونا على حساب الانستغرام، وبشوفكم بالفيديوهات الجاية. يلا سلام.